تم تجنيد صدام حسين للعمل لصالح المخابرات المركزية الأمريكية في العراق منذ عام 1959 ميلاديا، مع إفراد عصابة صدام حسين الإجرامية التي كانت تسمى قوني في بغداد، وكان ذلك بالاشتراك مع السفير البريطاني الذي أشرف على تدريب هذه العصابة الإجرامية التي كان أحد إفرادها هو العميل الأمريكي صدام حسين، والهدف هو اغتيال الزعيم عبد الكريم قاسم قائد ثورة 14 تموز المجيدة عام 1958 ميلاديا، والذي قضى على الاستعمار البريطاني وعملائه في الحكم الملكي. وأكد هذه المعلومات مايلز كوبلاند رجل العمليات في المخابرات المركزية الأمريكية آنذاك. وكالة الصحافة الدولية كانت لها علاقة وثيقة مع حزب البعث، وكذلك مع أجهزة الزعيم المصري جمال عبد الناصر السرية. وقد أيد روجر موريس الموظف السابق في مجلس الأمن القومي الأمريكي في السبعينيات هذه المعلومة، قائلا إن المخابرات المركزية الأمريكية التي اختارت التعامل مع حزب البعث الفاشستي المعادي للشيوعية أداة بيدها. وأن تجنيد العميل الأمريكي صدام حسين وعصابته كان الهدف منه اغتيال الزعيم قاسم الذي كان يشكل العدو الأول لأمريكا وبريطانيا وحتى فرنسا ومصر، وفسح المجال أمام حزب البعث العميل في العراق للسيطرة على ثروات العراق وتسليمها للاستعمار الأمريكي والبريطاني، وجعل العراق تابعة لأمريكا وحديقتها الخلفية للاستخدام أرضه في مواجهة أعداء أمريكا وإسرائيل بالشرق الأوسط. وحسب مصدر سابق آخر في الخارجية الأمريكية، أصبح صدام وهو لا يزال في عشرينياته المبكرة جزءا من مؤامرة أمريكية للتخلص من عبد الكريم قاسم. ويقول هذا المصدر أن صدام حسين وضع في شقة ببغداد على شارع الرشيد تواجه مباشرة مكتب قاسم في وزارة الدفاع لمراقبة تحركات هذا الأخير. يقول عادل درويش الخبير في شؤون الشرق الأوسط ومؤلف بابل غير المقدسة إن هذا الأمر جرى بمعرفة تامة من المخابرات المركزية الأمريكية، وإن من كلفته المخابرات الأمريكية بمتابعة العلاقة مع صدام حسين كان طبيب أسنان عراقيا يعمل لصالحها ولصالح الاستخبارات المصرية. النقيب عبد المجيد فريدي مساعد الملحق العسكري بالسفارة المصرية في بغداد كان يزود صدام حسين مالا، وهو من دفع إيجار الشقة من حسابه الخاص. وقد أيد 3 موظفين أمريكيين كبار سابقين هذه المعلومة. موعد الاغتيال حدد في 7 من تشرين أول أكتوبر 1959، لكن المحاولة باءت بالفشل الذريع. وقد اختلف الناس في أسباب الفشل. موظف سابق في CIA. We are very pleased to welcome John Perkins tonight. He will be speaking and he will also be taking some questions from the floor after he finishes his presentation. So we decided that Saddam Hussein ought to accept something very similar. Now probably a lot of you know that Saddam has been our boy for a very, very long time. You may remember Abdul Karim Qasim, who was president of Iraq in the early 60s. Qasim came up with a unique concept. He said Iraqi oil ought to go to benefit the Iraqi people. How novel is that? But we didn't like that very much. He began to tax the oil companies, particularly the British and some American companies, and threatened to nationalize our oil companies. And so we decided that Qasim had to go. The CIA sent an assassination team. It was headed by a man who was still going through high school, an Iraqi citizen who was still going through high school. They riddled Qasim's car with bullets on the streets of Baghdad and missed him. The head of this assassination team was wounded and fled to Syria. His name was Saddam Hussein. He was a CIA agent in those days, an assassin for us.
He failed. And so the CIA went directly, and this is all history, I'm not creating this. CIA went in and had Qasem publicly executed on Iraqi television. They put Saddam's cousin in charge. He became president of Iraq, and Saddam became vice president in charge of security. Eventually, as you know, he became president. He was our boy. He was our man. And so, and we sold him and gave him a lot of tanks. We built him, Bechtel built him big chemical, I ought to know, my father-in-law was chief architect at Bechtel, built Saddam big chemical plants that were used, and we knew that they were used to make mustard gas and other chemical weapons that were being employed against the Kurds and later the Iranians. We knew this, but we sold him these things. And in the 1980s, we decided that Saddam Hussein ought to accept something similar to Saudi Arabia. It was such a successful deal, because after all, what we want to do is control the Middle East and control the oil in the Middle East. And incidentally, I'm going to get back to Iraq in just a moment. أي قال إن صدام حسين ذا 22 عاما فقد أعصابه وشرع يطلق النار قبل الأوان، مسببا مقتل سائق قاسم وجرح قاسم في كتفه وذراعه. درويش أخبر وكالة الصحافة الدولية أن أحد أفراد الزمرة كانت ذخيرته لا تناسب بندقيته، وأن آخر انحشرت قنبلته اليدوية في بطانة سترته. نجا قاسم من الموت، وأصيب صدام حسين بجرح في فخذه سبه زميل له في زمرة الاغتيال. هرب إلى تكريت بمساعدة عملاء المخابرات الأمريكية والمصرية. بعدها اجتاز الحدود إلى سوريا، ونقلته المخابرات المصرية إلى بيروت. وطيلة إقامته في بيروت دفعت المخابرات المركزية الأمريكية إيجار شقته، وأدخلته في دورة تدريب قصيرة، ثم ساعدته في الانتقال إلى القاهرة. موظف حكومي أمريكي سابق كان يعرف صدام حسين آنذاك قال: حتى ذلك الوقت لم يكن شيئا، كان شقيا قاطع رقاب. في القاهرة سكن صدام حسين شقة في حي الدقي الغالي، وكان يقضي وقته في لعب الدومينو بمقهى الإنديانا تحت مراقبة رجال المخابرات الأمريكية والمصرية. يقول موظف أمريكي كبير سابق في القاهرة: كانت أذهب غالبا إلى مقهى جروبي في شارع عماد الدين باشا، وهو مكان أنيق يرتاده الموسرون. صدام لن يكون حضوره مناسبا هناك. الإنديانا ملعبه. لكن صدام حسين في تلك الفترة كان يزور كثيرا السفارة الأمريكية، حيث خبراء المخابرات الأمريكية مثل مايلز كوبلاند ومسؤول المحطة جيم إجلبورغر يقيمون هناك ويعرفون صدام حسين. بل أن رجال المخابرات الأمريكية المكلفين باستخدام العميل صدام دفعوه إلى أن يطالب المخابرات المصرية بزيادة مخصصاته المالية، وهو أمر لم يعجب المصريين لأنهم يعرفون علاقته بالأمريكيين. في شباط 1963 قتل عبد الكريم قاسم في انقلاب بعثي. كانت المخابرات الأمريكية وراء الانقلاب، وقد كان الرئيس الأمريكي جون كينيدي وافق على الأمر. في البداية ادعت المخابرات الأمريكية أنها فوجئت بالأمر، لكنها سرعان ما شمرت عن أذرعتها وزودت البعثيين وحرسهم القومي ذوي الرشاشات قوائم بأسماء الشيوعيين، فتعرض هؤلاء للسجن والاستنطاق والقتل في جنون من إعدامات سريعة. أما القتل الجماعي فكان يتم في قصر النهاية بإشراف من صدام حسين. قال موظف سابق في وزارة الخارجية الأمريكية بصراحة: كنا مبتهجين للتخلص منهم. أنت تريد لهم محاكمة عادلة؟ هل أنت تمزح؟ في ذلك الحين صار صدام حسين رئيس الجهاز الخاص، جهاز المخابرات السري لحزب البعث المجرم.